السلام عليكم l'équipe، j'espère que vous allez bien. معكم صلاح شعاب، nouvelle vidéo، خفيف ظريف كالعادة والعوايد. في هذا الفيديو راح نقول لكم فيه dossier تاع فيزا اسبانيا، l'état Schengen bien sûr. اسبانيا راهي من دول الاتحاد الاوروبي، تسمى اذا درت فيزا تاع اسبانيا راح تدخل 29 دولة من اوروبا. في هذا الفيديو قلت لكم راح تشوفوا فيها ال dossier، سواء كنت commerçant ولا salarié ولا retraité، هذا الفيديو راهي ليك. وجد الملف تاعك، احكم rendez-vous ودفع فيزا اسبانيا، واذا عطاوك الفيزا مبروك عليك، واذا ما عطاوكش جرب مرات اخرى. في هذا الفيديو خوتي عندكم طريقتين باش تحكموا ال rendez-vous، اللي هي rendez-vous à domicile، rendez-vous اللي تدفعوا عندهم. راني حاضر فيهم، هاي لك هنا ولا هنا، يدخلوا la vidéo هذه تعرفوا كيفاش تحكموا، soit rendez-vous à domicile، soit rendez-vous في ال BLS. ال site تاع BLS خوتي، نروحوا للتاشيره السياحية باش نشوفوا شحال تستقام وش هو الملف تاعها. هنا نضرا هنا رسوم تاشيرة اللي ال prix تاعها 1,362,500. هذه العباد الكبار. هنا العباد اللي ما بين 6 سنين حتى 12 سنة تخلصوا عليهم 681,500، ودراري تحت 6 سنين تخلصوا عليهم 0 دينار مجاني. تسمى اذا نتايا راح تدي وليدك ولا بنتك العمر تاعها اقل من 6 سنوات وانت انسان باينة بلي كبير، راح تخلص نتايا les frais de visa هادوما، وليدك ما يخلص والو. هنا قال لك رسوم تأشيرة غير قابلة للتغيير، غير قابلة للاسترداد، هذه على بالنا بها. هنايا الرسوم الإضافية 20,000 تاع هذيك في ال SMS. نروحو هنا الوثائق المطلوبة. هنا يا خاوتي ال dossier لازم formulaire، هنايا تصاور، قالك passeport ساري المفعول لمدة شهر على الأقل قبل ما يخلص ال délai تاعو، ماشي كيما تركيا يطلبوا 6 شهور ولا فرنسا يطلبوا 6 شهور، راكو فاهمين. هنايا تأمين السفر، قلت لكم l'assurance de voyage. هنا تفسير وسائل العيش تما كامل. هنايا الموظفين، العباد الناس اللي تخدم لازم لها عقد عمل، كشف الراتب تاع 3 mois الاخرين، شهادة الضمان الاجتماعي، وقال لك اذا تعدى على ذلك رسالة توضيحية من صاحب العمل. هنا les commerçants، تجار، السجل التجاري، شهادة الانتساب للصندوق الضمان الاجتماعي، الميزانية العمومية دي والله ما لا بالي بها. وهنايا les fiches de paie تاع 3 mois. هنايا les freelances، اصحاب المهن، تسمى حفاف ولا يخدموا الكابو كلش، قرار تثبيت، هذه بطاقة مهنية، والدخل السنوي. مزارعين ثاني عندهم dossier، شهادة المزارع، بطاقة المزارع، والدخل السنوي الأخير. هنايا les retraités، شهادة توضيح الاستفادة من منحة التقاعد. وبين خوتي كيما كنتو تشوفو هنايا، معناتها لازم تحط les fiches de paie وتحط automatiquement attestation solde الاخر باش تدعم الملف تاعك. هنا قالك موظف حكومي ولا مسؤول ولا واسع ولا تخدم في بلدية، نظام تاعي، شهادة توظيف و les fiches de paie. اذا étudiant ولا قاصر راح دير prise en charge على soit من احد الوالدين، يماك ولا باباك، ça dépend دوك هو واش يكون. اذا كان هو موظف ولا تاجر ولا مزارع ولا متقاعد، راح دير نفس الملف هدايا وتحط فيها نتايا شهادة تاع اسمه شهادة مدرسية ولا carte étudiant. واذا كنت mineur راح يدفع معك باباك ولا يماك، ولا تحط هذيك lettre de prise en charge، mais هادي ما ننصحكمش بها خاوتي، parce que راح يمدلكم ال refus automatiquement، يقول لك بلي تحرق. شهادة عائلية تاعت ما تنساوهاش. بالنسبة لهادوما الوثائق خاوتي، نروح لمواصفة الصورة 3 5 على 4 5. كي تروح عند الفوتوغراف قول له التصويرة تاعي l'état Schengen تاع اسبانيا، هو لا بالو كيفاه. المدة تاع معالجة الملف ما بين يقول لك 15 يوم على الأقل قبل تاريخ السفر. تسمى par exemple نتايا عندك voyage في سبتمبر، في 20 سبتمبر تدفع، هذا هو الوقت المناسب اللي تدفع، اللي رانا 26 اوت. المهم يكون قبل ال voyage تاعك بكاش 20 يوم، 15 يوم الحد الاقصى. استمارة التقديم تلقاوها هنايا، اذا تانستاليوها ب l'anglais ولا بسبنيولية كيما تحبوا، هي مليحة l'anglais bien sûr. PDF تعمروها اخوتي، يستحسن من الافضل شتي كي تعمروا هذاك النموذج تاع الهدايا formulaire، عمروه طابيوه من ال micro direct، ماشي تامبريمي ومن بعد تعمرو بستيلو راح تكون خلوطه. تما عمرو direct هنايا بال PC، ولا شوف agence de voyage تعمر لك ال formulaire بال PC، زيد لها التصويره هنايا لصقها ب agrafe ولا ب l'agrafeuse. وهذا ما كان خاوتي، هذه هي la vidéo. واش راكم حابين تشوفوا في الفيديو الجاية؟ ما تنساوش تكتبوا لنا في ال commentaire. سلام.